السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ الدنيا هانيه؟ كي دايرين مع هاد الاجواء ديال الصهد؟ تبارك الله هاد الصيف هذا بارك الله راه محال داز شي عام بحال هاد العام هذا. تبارك الله داز هاد العام قاصح شوية. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اليوم غادي نقدم معكم الغدا ديال اليوم بسيط، فيه الحوت بالحوت. المهم انا اللي اصبحت قديت شوية الحوت، واخا ماشي داك الحوت اللي بغيت كاع، ولكن جد هذا جهدنا عليه. صافي تقديت شوية الحوت. المهم غادي نغسلو. هنايا نقيت شوية ديال خيزو، غادي نصاوبو عصير. من بعدها غادي نقردو. هنا حيدت ليه سميتو، غادي نقية مزيان وغادي نغسلو نقردو هكا ونمشي نغسلو مزيان في الروبيني ونردو يطيب فوق البوطه. يلا غير المهم يبدا يشد الطياب ديالو غير شوية، حيت هو من الاحسن طيبيه طحنيه بالماء ديالو، يعني وياكم تعودوا تصفيوه، وكاع الفيتامينات ديالو كيكونوا في الماء ديالو، يعني مع يشد فراسو واحد شوية ويبان لك رهيف واحد شوية، صافي حيديه من فوق البوطه وخليه يبرد، وديك الساعة طحنيه بالماء ديالو. يعني فيه فوائد كتير، حيت كاينين بزاف اللي كيخويو الماء ديالو. المهم من بعد البنات شديت هنا البطاطا، عندي بطاطا واخا ماشي ديك البطاطا اللي بغيت نقلي، حيت الاخر ديال السيمانة منين جبت الشبكة ديالي لقيت فيها غير هاد البطاطا هادي صغيرة، قلت غادي نسلك بيها ضروري، وليت استيت منها غير هاد شوية هادي. واخا البطاطا كتبغي القلي، كتبغي شي وحدات هكا كبار. المهم انا لقيت هادي ستيتها صافي، غادي نقردها هنايا، غادي نقيها وغادي نقردها مزيان. غندير لها واحد اول سلقه، غنسلقها. البنات، بعدا كاين بالنسبة للبطاطا، ننصحكم نصيحة بحال هكا تعودوا دوزوا ليها نص سلقه في الماء، كتولي هكا كتولي رطبه، وطف القلي كتكون زوينة، كتجي حمراء وزوينه، يعني دغيا كطيب. فكرة زوينة بحال هكا تعودي تسلقيها نص سلقه وتخليها تسقطر واحد شوية وصافي. منين تخليها تسقطر ديك الساعة يمكن لك تعاد تبديها في القلي، كتجي زوينة. صافي البنات، هنا غادي نقي القلي ديالي وغادي نرجع معاكم. البنات يعني حطيت بعد ما طاب ليا خيزو، حطيته ودرت معاه، بالنسبة درت معاه 3 الليمونات ودانون وجوج بنانات، كيجي زوين. هنا البنات كنقلي بطاطا، غنقليها مزيان، وديك الساعات غادي نقلي معاها شوية ديال الفلفله، عاد غادي نتبعها الحوت. البنات هنايا راني وجدت العصير، طيبت هنا، المهم طحنت العصير مزيان. قولوا لي البنات كيفاش جاكم العصير ديالي، راه كيجي زوين، نديروا فيه غير هاد المقادير كيجي زوين. هنا البنات قليت البطاطا، يعني قليتها كلها صافي. هنا قليت شوية ديال الفلفله، كتعدي واحد الفلفله قليتها. هنا طبيصه ديال شلاضه، وهنا شوية الحوت اللي طيب. المهم خليو ليا معكم البنات واحد المتابعة.